Good morning. I hope you're doing great. حقيقة قضية المصطلحات اللي تشوفها جديدة عليك هي جديدة بقدر ما أكو قضية مهمة أنه أنت ما مطلع كفاية أو ما سامع كفاية هذه المصطلحات. هذه المصطلحات مهمة جدا في إيجادتك لللفظ في اللغة الإنجليزية. لهذا السبب قراءتها والاطلاع عليها راح يكون مهم جدا بالنسبة لك حتى تطور المهارات مالتك اللغوية بطريقة أفضل. خلينا نجي نحلل هاي المقالة بسرعة وقراءة ولفظ. 20 years after liberation, Iraq needs root and branch reform. طبعا هو بودكاست صوتي، بس من هذا البودكاست الصوتي كل نقطة مهمة لازم تنتبه لها، أنه هذه المقالات هي مقالات سياسية. مثلا هاي المقالة مكتوبة ل Foreign Policy، الكاتب هو برهم صالح اللي هو former president of Iraq، يعني الرئيس السابق للعراق. Again, a former president of Iraq. A former president يعني الرئيس السابق. تلاحظ الصفة تجي قبل الاسم في اللغة، adjective plus noun. a former president of Iraq. فإذا نريد نعرف هذا الشخص فنقول he is the former president of Iraq، ما نقول the ex-president. the former president of Iraq. فبداية المقالة يستهلها بالقول 20 years ago this month. لاحظ الاستخدام هنا 20 years ago this month، في هذا الشهر قبل 20 سنة. the rule of Iraqi dictator. The rule، نانا الحكم مو الدور. The rule of the Iraqi dictator Saddam Hussein collapsed, ushering نانا ممهدا أو موجها a new era for Iraq. era هو العهد أو الحكم الجديد اللي يطرأ على دولة معينة. a new era for Iraq, the Middle East and the world. The war that toppled. لاحظ the war that toppled. طبعا هذا الاستخدام هو metaphorical، لأنه الحرب هي لا تسقط الجبابرة اللي هم دول الديكتاتورز، لكن الاستخدام مجازي. The war that toppled. لاحظ اللفظ the word that toppled، أنا أركز على الفعل وأركز على الاسم، أركز على content words، ما أركز هواي على function words، لأن function words لا تحمل في طياتها نفس المستوى من المعنى. meaning weight مالت الجملة هو باتجاه أو يتأرجح لكفة content words، كلمات المعنى اللي تحمل المعنى. The word that toppled him remains contentious. لاحظ كلمة contentious هي مثار للجدل. هالكلمة بها كثير من المفردات المرادفة والمفردات المشابهة. هي كصفة بمعنى controversial أو جدلي or disputable or debatable. هذا الشيء contended. المرادفات مالتها كثيرة، والمضادات أو احنا نسميها argumentative هنا جدلية هواية. Yet for many Iraqis who suffered under his brutal dictatorship. لاحظ هنا who suffered under، يعني هنا preposition هو be metaphorical reference أو إشارة احنا نسميها إشارة ذات ميول مجازية. his brutal dictatorship، الدكتاتورية الوحشية. It was a moment of salvation. هنا لحظة خلاص. A moment of salvation from the long nightmare. لاحظ الاستخدام المجازي أيضا. long nightmare of tyranny. A fundamental fact
that no critic of the war should forget. أي ناقد للحرب لا يجب أن ينسى هذا الشيء، إنه هذه حقيقة أساسية أو أصلية. a moment of salvation، هذه لحظة الخلاص. with Saddam gone، طبعا هنا Saddam he talks about the rule also. Iraq had a rare chance. واحدة من الأساليب البلاغية هو دائما استخدام الصفات مع الأسماء، لكن مو كل الكتاب يحبذون هذه النقطة. مثلا جورج أورويل دائما يقول be to the point. to heal its wounds، لاحظوا ده يستخدم healing wounds اللي هي تشفي من الجراح، التشافي من الجراح عفوا، وليس التشفي. مع العراق، مع العلم هو العراق هو دولة. and forget a new path and forge. هنا forge عادة هو هذا الفورجر هو اللي يشتغل بالحدادة في قضايا التعامل مع الحديد، لكن هنا استخدام هو للطرق أو لصياغة أو لحدادة الشيء الخاص بالحداد. لكن هو ايش دا يقول and forge a new path، وهنا والسلك أو المجيء بطريق أو مسار جديد based on coexistence. دائما واحد يتساءل coexistence، دائما نستخدم مصطلح تعايش المجتمعي اللي هو coexistence، اللي يتألف من كلمة co أنها مرافق أو مشارك، مثل company co-worker coexist. and prosperity هو الازدهار. while Iraq has fallen، لاحظ while Iraq has fallen not has fallen، تشديد على fallen. while Iraq has fallen short of the inspiration، while Iraq has fallen short of the aspirations that greeted its liberation, it has also made notable strides. أنا كلمة strides هي المسارات الطويلة، الخطى الواسعة. كلمة aspiration إذا نقارنها مع هذه الكلمة فهي المطامح أو الطموحات. أسألكم شو الفرق بين inspiration and aspiration. It has also made notable strides. A new constitution approved by voters. constitution، كلمة constitution معناها الدستور، أيتها بعدي constitution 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 approved by voters. 6 democratic transfers. لاحظ not democratic democratic democratic، حتى تسمعها من النيتيف speakers democratic. لاحظ democratic. democratic transfers of power. هناك 6 انتقالات سلمية وديمقراطية للسلطة. and decidedly better، يعني ما مقرر أو حتما better economic prospects. هنا prospects المعنى الدقيق مالته هو فرص أو احتماليات أو إمكانيات، توقعات أو شيء من هذا المشاهد أو المناظر اللي لها علاقة بتطوير الجانب الاقتصادي. economic prospects، لاحظ اللفظ هو economic economic، اللفظ نعيده هو economic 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 economic. economic. لاحظ economic economic. هذا تحليل لفقرتين من هذه المقالة. في حال حابين نكمل بهذا السردية من البودكاست، أتمنى تنطوني تعليق عليه حتى نستمر بهذا الشأن إن شاء الله. ربي معكم، مدرب اللغة وليد خالد.